ሰላም ሰላም አመል ዓለም ትርከው ነቻናሌ ቤተሰብ ከመይ ትኾኑ ኩሉ ሰላም እግዚአብሔር ይመስገን ወገኔ ሰላም ይሄን ንስኻትኩም ሆን በብዘለኽምዎ ሰላምኩም በዝሕ ተረፍ ክብለለይ በዓልቲ ሙሉእ ተስፋያ እንኳዕ ድማ ናብ ቻናሌይ በሰላም መጻኹም ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና ዝኸውን ከዓኒ ሓድሽ ሓበሬታ እየሒዘልኩም መጽእ ዝኒኹ ብፍላይ ድማ ኣብ ስደት ትርከቡ ኣሕዋተይ ኣብ ኣውሮፓ ሃገር ይኹን ኣብ ዓረብ ሃገር ይኹን ብፍላይ ድማ ኣብ ኢትዮጵያ ውሽጢ ዘለኹም ብጣዕሚ ኣገዳሲት ቪድዮ ስለዝኾነት እታ ቪድዮ እስካብ መጨረሻ ንኽትሰምዕዋ ጫፍ ሒዝኩም ካልኣይ ኮሜንት ማለቴ ጫፍ ሒዝኩም ቪድዮ እስካብ መጨረሻ ተሰሚዕኹም እሲ ንእሽተይ ጫፍ ሒዝኩም ዘይተረድአኩም ነገር ኣብ ኮሜንት ኣይትፅሓፉ። ምክንያቱም ግዜ ገደብ የብሉን ሎማዓንቲ ዕለት 3 እዩ 3 መዓልቲ ብቻ እየን ዝቐሪና ዘለዋ ስለዚ تا فيديو اسكع مجرشها سمعوها مالتيو الناس كع فيديو فزامة تخاتلوا إن شاء الله حدش تزخونكم سبسكرايب نبرا زخونكم كع لايك شير نقولكم عبرتاتوني لايك شير نتقول لي حاولت بي نامسكم كيا مالتيو إن كبرات حواتي من قصة إثيوبيا ويكعا بهراو بانكي إثيوبيا نقدر بانكي مالتيو حدش حق يوز إنها كم تزفلت أبي حمد مالتيو فايدام ويكع ديجيتال متاجع أوزو كابزل بزح جزء جيريو أنا مكانس كابز مز شدش توارحي أنا شعت حزيو أوزو زبالة مالتيو سلازي كبرات حواتي كرمي ورحري كرمي كل توارحي عب مجابيت هو عب طري كات مجرشة كاي مثلني ناي مجرشة أيو ديجيتال متاجع حدثو فايدة متاجع أوزو مس بانكي أكاونتكم متححزو ويلو كل جزء ناي مجرشة نبلا ودعخو لاكو أضعخو جنزكم ورزقو بس إحنا جريزو زواي لما عنتجن ناي مجرشة يلزوزو መንግስቲ ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ማለትዩ ጉንበት ሽድሽታ ፋይዳ መታወቂያ አውፂኹም ምስ ባንኪ አካውንትኹም ክትሓሓዝ ከም ዘለዎ ናይ መጨረሻ መዓልቲ ዕለት ሽድሽተ ማለት እዩ ጉንበት ሎማዓንቲ ሶኒ ዕለት 3 እዩ ሶሉስ ዕለት 4 ሓሙስ ዕለት 5 ዓርቢ 6 عرو يشدش تزخون زلس لذي عرو نمجرش معتي خونه لو مالتيو تزي تحيزنا يخا انت عين السعوين يمزقنا نزول لما قاز إلك نقركم إياه حزون شير زي قوركم لايك شير زي قوركم شير قورو نابز حسن من تانك بازح بفلاي دما أفسد زركو أحواتي نعاتهم يزمركت مالتيو إنا كورات حواتي بفلاي أب إثيوبيا زلهم سبات بزح جنزب أب أكاونتكم الحر عليكم جنزب تزيول تتعاطون يتعاطوا شجريول نكو جنزب تليكم جناب بانكي قديش تأخذ بانك أكاونتكم تيناي ديجيتال متاجع كعني زي فايدة متاجعة مس بانكي أكاونت خطاحز قديش تاي بفملا يوتيوب يزلهم مالتيو أو تعد زلهم دمو انتاي زبل حابري تايو زلهم منجستي أبي أحمد مالتيو أو رباي تركوا حواتي مالتيو جميرو كم زلو مالتم فايدة متاجع أوزيهم مس بانكي أكاونتهم مالت مس بانكي أكاونتهم فايدة متاجع كتححزوا كم زلكم كم فيديو حزنا عملت تخدموا عشرة هيك أي فايدة متاجع أنت زبالنا هاو جنزو تخفلنا يبعد كفلي تلو خندي خفر نزل ندع حزي كل محزقنا 400 قرش نيرو عشان كان دمو شو 400 قرش نيرو مالتي كيفية بزي قدس نقدر فمو كل محزقن 10 توزمو 10 مس هاوكم كفريت مس كافلكم اتي فايدة متوقع أو ورحلي أو كل تورحلي أو عمتري يمزع بزي قدس جن نايتا فايدة متوقع 10 زهاوكم لا كود توزع كود اللو زغور الديجيتال قصر اللو نستنكود نستندمو بسلك أزرهم سلك أزرهم عفتي زملاءهم وبوتا بانك ديهم زيهم أو زخانة تليسين ترجهم زيهم بشكل عفت فورم زملاءهم وبوتا سلك أزرهم سمكم سمبهم سمبحقوهم تعبيهم كل نجار ملخ لهم عفتاز طعمة سلك أزرهم يا بتا سلك أزرهم جيرا نيتها فايدة متوقع كود لك على الديجيتال قصري بعد مزمو بتاز مزت كور جيركم كعنينا بانك كيركم مستي بانكي أكاونتكم تتححزوا مستا بتاسلكم بتاسلك أزركم زعمتكم وافت فورم زملاءكم باقي أكورت مزة تاكور حسكم دومو نا بانك تخرو بتاكور دومو بانك أكاونتكم
تستخدم لهم مالتي بهم زي تكمل نمبر متوقع عبسنا يمزع ولا يمزع نعخاتكم ذلكم إتها قصري إتها ديجيتال قصري بتشاتها كودية مالتي إنها كبرات حواتي حدا سبقن سلك قصري قد عامي وي سلك كسر رأي خيل نعم نتحذف فورمو مليون كيركمس أتي كود كي مزة سلكهم قطع يخيل وي نتورك زي كل يخيل ويكعب سخونة قد عامي بتشات سلك خدا سلك قصر كتبالا شسلت خيل انتهي تقولوا إيميل بإيميل كنت تملونا تا إيميل جن تا سلككم تتفيات تا إيميل ندقنا مليهم كتم تواصلت خيلو تي حزن عونس سلككم تتفيات كاو تي إيميل تمارسكم سلت ملوه تزنوا رافت قوفا بمولو يزمزنا بإيميل تزوهون تمرات يوم مالتهم اتي بهراو بانكي ويكع منجست خمزة محلالفو مالتيو كم زجيرو يمسرح أو تيزنيو سلاتي كبرات حواتي كم زجيركم كتوت لكم سكابكم بتشدشتا أو تي عد نتركو كأندي نعخاتكم زليكم أو دبي إمارات زلهم ياو منكستي أو نيو على سرح كم زجمرة كيركم مستقال كم تخليو حبريتها أو تيزلو منكستي تبعك عني بيراو بانكي أو نيو على الدرجات أو إمارات فيك عدو بايز لهم نيو على مسرح علويو اسكابكم بتشدش خيركم تستاخلوا تخليهم مالتيو كاب دبي ويكع كاب إمارات وزأنزل لهم جن تخيلكم أو زيادات عم مسيخم دحر أخينكم كتستخلوا لكم مكنياتهم نعرف تديو ويكع بزخنا قد عم دحر مسيخم كينكم كتستخلوا لكم مالتيو كاوخ عني حزن أبنت بزي حقاو زخار سبلو بحقاو خيرون زتأفق سبلو ودا سلازي أي حق زي حقاو يو أنا زي حقاو كخون كارلو مس منقص عكرا زي كراخوي خير كنا عدك مزق خير أي خير حزي ما باسبورت يكع متاق أن حزيلكم نعدي مزيخهم متاقعهم ويكعني بانك أكاونتهم كتستخل أي تخلنا نستخدكم بانك أكاونتهم already أو زينه بس حاجة نسوي كله يخيل نجز يقول زي كنك أساس يخيل ويكعني نعم نتحزي نبلنا بسمكم أكاونت نحرك فيكم كينكم حرمي لين قرشنيه نبلنا كاب علة شدش كاب جنبت علة شدش تقاس إلى ندحرسلو بناي فايدة متواج أصل زي تححزة كأسريو مالتهم بقى كعص أيو خنك أسا خدنك تأتوي تخيلن كتوز أي تخيلن عبد خينكم مالتيو عبزي على بيولو بانك أكاونتكم زي تححزكم ندحر خينكم كاب جنبت شدش ندحرسلو عين قاسن كأتو كوز أي خير مالتي خاون سخاتكم عفتي زلهم وعدي بزي حقاوت أنيحهم ناب عدي بزخانة أقاد أمي موتي رخيكم ناب عدي متو رخيكم مس مزاقهم جين كيركم كتيو خلوهم من يبعلتكم سن كم زل أرشنيرني فإذا ما تواجأت الذي تحسكوا جنزبي تعازيني إلكم كيركم كتيو خلوهم من كسن تايد يأكم له وجي كم زنبركمنا مرد عوج خم زنبركم خيرا متاق أجركم نخت التحزو زي مشو عقاد عمي انتاي نيرلو يحاتكم مالتيو كاوس خاتكم زي حقاوي من باركمنا نخندي عامت هاو 5 عامتكم بخمي منقد 5 مزاقكم إذا مزاقكم لو معلتنا ورحي عاريكم كيركم جنزبكم كمان سلكم كان زخائل هنك أسحاق كم زخائليو منقست حبير زي مكنياتهم فايدة متواج أوج زلسو كل فايدة متواج أمزيك حدث عيه خائلن جندما زخانة مخنيات هاوي مالتهم زأمن مخنيات حيزو من حر أمزيهم بانك أكاونتم هنك أسحاق كم زخائل إلو منجست إثيوبيا حابي رزولو أبناء بهراو درجز نبناء إثيوبيا بهراوي بانكي كيركم كتريو تخليكم توزيو زل حابريتاو مالتيو إنا ياو إمارة زلهم كمتا زولكم كيركم تعري تخليهم خاوز أزلهم جن حقاين تخينكم ويمتيهم ويكعبزوخن أقاد أمي أو زوخن إين باس قلت تحزو تخليهم بزي حقاو زوخنكم جن كمتا زولكم أبزي متشو كنتات كم زنوركم زخنا حابريتا مأمن زخنا حابريتا انتين دحر رأيكم كعرّا 5 خيلي منقستي حابريتا وتزلو مالتيو عبيتي بأزلهم جن حزون جزي خي كدا لك حنت معلتك عدك حنت ساعات قاريا خلاك قويا حزب كانهم 3 معلتنيكم كير كمس خخال بزح جنزب تليكم بتلي زي كنك أصل زخيل وي منقستو ورسوكم سلا زخيل كيركم جنزبكم ياو بانكي أكاونتكم
ምስ ዲጂታል መታወቂያ كيركم كتعريوا أهلكم مالت منجست أي جوران مالت أي كألن جنزبين ديو تاكي يخون قال زي خنا منجست زهلك هنجر بجانا خام مع رأيو مالتيو إن لك عبيت وين كدي فيديو زي أتمثل نيران كير زلكم لقرت الليو أكومنت صحافة لي اسكعبي دي فسأمن استخدات الكونيك حابب البرنامج كم